كلمني عن القاهرة، هقول لك بنت في الثلاثين من عمرها. القاهرة مصدر سعادة لشخص اتحط في مواقف ولازم يكون قدها. أنا مش طالب شيء صعب، أنا مش عايز غيرك، أنا وإنت والذكريات، بيت في جزيرة مثلا أو مكان هادي يشبه مروري في القاهرة بالليل، أو أغاني أم كلثوم في ساعة هادية، أو لحن من ألحان بليغ. القاهرة قاهرة، والناس وقود الشعب، وانت الوحيد وسط هذا الصرح. البنت هي هي، وانت كمسافر مر عليها غلطة، ذكريات ثابتة مهما مر عليها سنين. وانا مش عارف انا ليه كده، هفضل جوايا حنين. امتى ارتاح؟ تعرف قولي، الذكريات بتسيب علامة جوا مني، وانت اقرب ذكرى لشريان القلب الرئيسي، دم خارج من القلب بغزارة، قلبي اتنفض لما حس بقربه منك. انت اجمل ذكرى عاشت، انت طعنة في قلبي باشت لما حست بيكي داخلة. انت كل شيء جميل عاش لصاحبه العمر أحلى.